قاعدين في الحلة إلى وزارة الداخلية بواسطة جمعية المحاربين القدماء المركز العام، فقد حصلت الموافقة بتاريخ 9/6/59 على فتح فرع جمعية في الحلة. وقد تشكلت الهيئة الإدارية برئاسة المقدم المتقاعد محمد سليم حسون ومن 7 أعضاء آخرين حسب النظام الداخلي آنذاك، وازداد عدد المنتمين للجمعية حتى بلغ 200 عضو من مختلف المراتب. وفي عام 60 تم تشكيل جمعية بناء المساكن للمحاربين القدماء، كما تم تمليكها قطعة أرض للفقراء من المراتب المتقاعدين واستملاك 10 دونمات أخرى وزعت على المنتمين لتشييد دور عليها. وفي منتصف شهر كانون الثاني 62 تم إجراء انتخابات جديدة، وفاز برئاسة الجمعية العميد المتقاعد عمر موفق حبيب، ومن أعضائها اللواء عاصي حمود، العميد الركن المتقاعد محمد رشيد الجنابي، والعميد بهجة رؤوف، والعميد صالح أمين، والعقيد هادي فاضل، والعقيد يوسف شفيق النائب، والمقدم شاكر جودة، والمقدم كاظم مرهون، والمقدم جواد المولى، والرائد أحمد كريدي، وملازم أول كاظم حبيب، وملازم أول محمد كريدي وغيرهم. بالمناسبة أحد الخيرين الحقيقة مشكورا مثل ما عملت أختنا الدكتورة البيرمان طال الله في عمرها بتبرع ببناء مدرسة مديحة حاليا موجودة. قام أحد المتبرعين والذي ما يرضى يفصح عن اسمه عزيزنا وأخونا السيد ظاهر، بدأت تبني 4 صفوف أو ملحق بمدرسة الخنساء. فهذه حقيقة مبادرة جميلة جدا لأحد الميسورين لفك اختناقات أو لعمل مشروع خير. بهذه المناسبة أطرح في الشيء حدث عام 1934 تأمين محل لمدرسة البنات، هذا العنوان، هذا منشور في جريدة حمورابي. وافق متصرف لواء الحلة عبد الجبار الراوي تأمين محل مدرسة البنات بالقرار المرقم 18507 والمنشور في الوقائع العراقية العدد 1675، واستنادا لبيان وزارة الداخلية ذو الرقم 23936 المؤرخ في 16/12/34، واستنادا المادة الخامسة من قانون اليانصيب والكتابات العامة رقم 42/34 على قيام اللجنة المؤلفة من السادة: أولا عبد الكريم مدير مال قضاء الهاشمية، ياسين نوري مدير مدرسة الهاشمية للبنين، السيد مجيد عضو مجلس إدارة القضاء، السيد حسين عضو مجلس بلدي في القضاء المذكور، بجمع تبرعات اختيارية على أن لا تتجاوز 30 دينار بغرض تأمين محل لمدرسة البنات الهاشمية وإكساء الطلاب الفقراء في المدرسة في مدرسة الأولاد هناك وتزويدهم بالكتب المدرسية. يعني هذه ذاك الوقت اكو كان تكافل واكو كان طرح، ما اعرف شلون. تصرفات مفوض. واتهم كل من رسول بن حسن وحسن بن صادق من محل الجبران بتهمة احضر من اجل الشرطة ليلة 3/2/36 ووقف أو تم توقيفهم تحت النظارة. وقد بلغنا أن المفوض سعيد التكريتي أشبعهما ضربا ولكما خلافا للقانون، الأمر الذي أوجب أن ننبه حضرته إلى وجوب الاعتذار من تصرفاته وترك هذه القسوة، ليعلم بأن ليس مخدرات الناس وأرواحهم العوبة بين يديه يتصرف بها حسب أهوائه وميوله. فنحن لا يسعنا إلا أن نلفت نظر سعادة الحازم مدير الشرطة جواد بيك، ونأمل من سعادته الضرب على أيدي من يسيء بوظيفته. جريدة حمورابي في 26 شباط 1936. بعد له
ما ادري بعد اصدر متصرف لواء الحله السيد احمد زكي بيك الخياط امرا بجمع القصابين المنتشرين في المحلات في سوق خاص بهم لمراقبتهم صحيا ولحصر قاذورات في مكان واحد وعدم انتشار الضباب. هذا ما اسس به سوق القصابين سنه 1000 عام الشرق جده حمراء ب 8/8/35. سال نامة وهي كلمة مركبة تعني الكتاب السنوي، فكان حسب سالنامة بغداد لسنة 1907 ميلادية قائم مقام الحلة ومحمد علي بيك ونائبه اسمه رأفت أفندي. بالمناسبة الحلة كان قائم مقامية تابعة إلى ولاية بغداد. الديوانية كانت تابعة الحلة. أما المحكمة فكان يرأسها الرئيس حاج عاصف أفندي. أما مجلس المعارف فكان رئيسه مدير الأوقاف يعني أشرف باشا، وعضوية كل من السيد عبد الرحمن أفندي والسيد إبراهيم أفندي. تبي هذه. ومعلم أول محمد فخري أفندي عضو مكتبة مدرسة الرشدية. أما عدد طلاب مكتبة الرشدية 55 طالب، ومكتبة الطاق الابتدائية كان 25 طالب. أما تقديرات نفوس الحلة بلغت 35,662 نسمة، 20,124 ذكور و15,538 إناث. أما محلاتها هذه تاريخ ميلادك هو فعلا 30 شباط. هذه صادرة 1842. أما المحلات ذاك الوقتين المثبتة فكانت الإكراد، التعيس، الجباوي، المهدي، الطاق، والجامعين والوردية والقلج. تعيس، كراب، الجباوين، المهدية، الطاق، الجامعين، الوردية، القلج. كانت مثبتة بالدولة العثمانية حسب السالمان الموجود الصالح. يقع بين المهدية والطاق. يعني هي حقائق تاريخية لا يقدر يصعد ولا يقدر ينسى.